يطول عمرك يقول لا تقول الغنى مال يا مال الغناه. اسلم. يقول لا تقول ان الغنى المال يا مال الغناه، عد كم ايام مجدك قبل عد النقود، كلام. ولا ينال المجد ويصير له وجه وجاه غير رجال يسل الحداد عن الحدود. طيب كلام. خلك اللي معمد الوقت ما يلحق مداه، وخلك اللي يكسر العود في عين الحسود، والهموم ابطش بها مثل بطشك للعداه، خلها مثل المعارك على عصر الجدود. يا سلام. سلام عليك. ولا تقوم تصايد الزلة مصايد قطاه، القلوب أحيان تلطم مثل لطم الخدود. ولا تجي في بالك المنة، المنة ذكاه، أثر حتى الطيب ينحر مثل نحر القعود. يا سلام. اعرف أن المجد ممشاه يتعب من مشاه، واعرف أن الخوف حاجز وقيد من القيود، ولا يجي لاسمك مهابة ولأفعالك طراه لين تقدح زند فكرك قبل قدح الزنود. ولا تذل النفس، خلك عقاب في سماه، العرب ما تقبل الذل من عاد وثمود، ومن تذرف الجبال الجبل يذري ذراه، ومن قطع حبل المودة لقى قطع الكبود. ولا تسير ركب حلمك على غير اتجاه، وعرف ان الفرصة اللي أسنحت لك ما تعود. ما تعود. والله ان المعصية موت والطاعة حياة، ولا خلود يطلب إلا بجنة الخلود. يا سلام، الله يصح لسانك. سلامتكم جميعا. الله يصح. طيب ابو خيتان لازم تشاركنا اليوم ابو خيتان، اما بقصيدة ولا بشيله ولا بقصة ولا.